خدمات معدومة، واقع مزري بالناصريه. محافظ يعني نحكيها بكل صراحة، اذا هو رئيس كتلته يحكي بكل صراحة، المالكي تحكي بكل صراحة. الشعب طائفي سنة وشيعه، لا انت طائفي، انت دمرت العراق، سلمناك 18 محافظة رجعناك 14، عيب عليك، انت نائب رئيس جمهورية، انت يجب ان تروح للمحكمة، يا قدم نفسك، انت ليش تخاف؟ تخاف من الشعب؟ قدم نفسك. صالح المطلق قدم نفسك، بقيت الكرفانات مال المهجرين يا خافين النجفي صديق شيف بعمي. ثاني شيء الواقع الخدم بالناصريه ما نحكي عليه. المحافظ ينام 16 ساعة باليوم، ابوه معمم يسمع صوتي الناصري، ابوه معمم وجده مرجع يسمع صوتي ينام 16 ساعة. انا اقول لك واجبات اليمت الساعة ب 12 بالليل يجوز يطلع للمستشفى، بالوحدة بالليل يطلع للمولد، بثنتين بالليل يمكن يطلع للسيطرة، ما يدري. رجال كان مريض خارج العراق. ثاني شيء حميد الغزي، حاشيتك يا اخي، حاشيتك رئيس مجلس محافظة من التيار الصدري، حاشيته كلش يعني مو خوش عالم، معروف لهم مشهود لهم كانوا وهسه شنو يطبقون على العالم. ثالث شيء والا نائب رئيس الجمهورية راح اقدم لك حكايتين وشعرهم. يا نائب منهم نور الهالكي تدمر العراق، اقول لك استحينا هواي منكم لاجل الحسين ولاجل حب المراجع والقبيله، ومثل ما قالها ويا العود برعود، انا ما يستحيل ما استحيله. اريد الباك شعبي افضحه اليوم، افضحه وحاط الكاظم جبيله. بدر ما ضوج منها ورب الاهوار، ولا فضل الصدر على الفضيلة، ولا ميز الترك على التركمان، انا اللي ينتمي الشعب انتميله. اذا حسيت ابوي من الوطن باق، اشق بالجايبتني وارمي جيله. وعراق الخير، عراق الخير قالوا رايد اصوات غير اصواتنا، خاف انك تريد. شلون تحب نزفهن للصناديق، نرتلهن الك ترتيل تجويد، تريد اصوات خام بهيئة ورود، نحط لك فوقهن نكهة تغاريد. دقول رقاب اريد وشوفنا شلون باكر للرقب نفتح تجانيد. لكن بس لك تحرم على الغير، شمس غيرك حرام اصواتنا تبيد. ما اريد اللي يجي بتراب عاشور يبوق اصواتنا بسد الرواديد، ولا اريد اللي يشوف اصوات، ولا اريد اللي يشوف اصواتنا طيور على باب حلوقنا يحط المصايد. وكذب من قال لك عندنا اختلافات، الهمسه وبذلك لا يكذبون، الهمسه وبذلك لا يكذبون. والله العربي الشعب العراقي مو طائفي، فانتم خلافاتكم تزرع طائفية العراق. الا البرلمان حيدر العباد يا اخي انت رجل دولة هسه ما تقدر، تعال عم المالكي انت غير ما تخاف من الشعب، خليه يقدم نفسه يا اخي. القضاء يخاف، قولوا لنا ذا يخاف. نعم الله على ابو زينكم. شكرا البغداديه طبعا.